تعالوا معايا اوريكم مقاسات البحث عن بلوزه بيضه مناسبه. اول محل دخلته هو ميسيمو دوتي عشان انا بدور على ستايل معين بخامه كويسه. دي جوتشي قوي في نفسها، مع ان ده خامته كويسه وما بتشفش، بس الفتحه بتاعته هتخليني لازم البس تحتيه حاجه. ده الستايل حلو، الفيتنج حلو، الخامه بتاعته ما بتشفش، وده حاجه صعبه جدا في الابيض. لكن ايه ده؟ اعمل ايه بده؟ ده الستايل والخامه اللي انا عايزاها، بس مش اللون اللي انا عايزاه. ده عجبني جدا بس مش الستايل اللي بدور عليه دلوقتي. مش هضيع وقتي وهروح محل تاني. لقيت urban outfitter في وشي، ما اعتقدش ان انا هلاقي فيه حاجه، بس قلت اجرب حظي. الغريبه ان انا لقيت فيه حاجات كويسه. ده ستايله حلو، الفيتنج حلو، الخامه حلوه، بس ما فيش منه مقاسي. ده مش اللون اللي انا عايزاه، بس خامته حلوه قوي، بس مش الستايل اللي انا عايزاه. عشان بص من الظهر شكله عامل ازاي، لا صعب. نروح للمحل التالت. بدات افقد الامل ان انا الاقي حاجه. هي فين الالوان؟ هي ليه كل حاجه ابيض واسود؟ لا، في كمان بني هناك اهو. خامه حلوه، مش الستايل اللي انا عايزاه. ده شكله كيوت جدا بس مش اللي انا عايزاه. اكتر حاجه عجبتني ما فيهاش منها ابيض. قلت اختصر وقتي واروح لإلسي وكيكي. المره اللي فاتت لقيت في حاجات عجبتني كتيره، فالمفروض كنت اجي هنا الاول. انا حاسه ان الستايل الكوري دمر السايزنج بتاع البلوزات. شكل الاوفر سايز ما بيليقش على ناس كتيره ومش بيليق على كل حاجه. وايه ده؟ بتحاول تصلح الاوفر سايز بده؟ انا بقيت اكره الستايل ده في البلوزات، شكله عمره ما بيكون حلو. اخيرا لقيت كام حاجه اوكي ماشي، مش وحشه. واهم حاجه عندي ما تكونش شفافه. ده مش باين في الكاميرا قد ايه هو شفاف. almost see through. ده كان اوكي وكان فيتد مظبوط عند الوسط، بس كان في مشكله لما دخلته في البنطلون بيعمل مافن توب لوحده بسبب الستitching اللي عند الوسط. شكله مش ظريف بتاتا. في مكانين اكيد هلاقي فيهم حاجات فورمال كويس. اول حاجه دبنمز، واكتشفت ان هو مش موجود في المول اساسا. تاني واحد مانجو، والحمد لله موجود. ده المفروض كان اول مكان اجي عليه على طول. لقيت على طول في حاجات كويسه، وبرضه لقيت في حاجات غريبه. ايه المنظر ده؟ انا بحب الفورمال والسوتس بتاعت مانجو، بس ساعات بيعملوا حاجات غريبه الشكل زي البتاع ده. مين اللي صمم ده؟ ومين اللي انتجه؟ ومين اللي ممكن يلبسه؟ حاجه ايجابيه اخيرا بدات تندع. فيت مظبوط، مش شفاف. حبيت اوريكم الستايل اللي انا عايزاه، بس هتكون لون بدله مختلف. العاده دايما البنطلونات طويله عليا. عجبني قوي الفستان ده، بس المقاس كان غلط. قولي لي ايه احسن ستايل عجبكم والمفروض اختاره.